8 المليون باش نديرها، والحمد لله داويت بلا بيها. حتى الفلوس عندي ضيع. une fois تيجيني الرواح تبغي يقتلني. دابا هادي 3 سنين ما جاني الرواح، ملي تيجيني الرواح تيهزوني في الكوما وتيدوني تيديروا لي الاكسجين. حيت ما عنديش فلوس باش حاشاك تنخيمه او لا شي حاجة باش تلاح. فهمت. هادشي اللي كاين. فهمتك. انا ما تنكذبش. لا، فهمتك، فهمت دابا علاش ان غير واحد يقدر ياثر عليك، لحقاش الرئة عندك ما خداماش، normalement ما خصوش كاع يضربك البرد. بقى دير attention على العربي من هادشي. لا، خدامه، غير هي ما تعطيش النفس الكبير. بقى دير بحال دابا صحاب السكر كيديروا attention، الا مرضوا ما كيداوش بالزربه. حتى انت الا عندك هكا ما تبقاش دير راسك في البرد، جلس، ملي تشوف الوقت خايبة ما تخرجش من داركم تيزيان الجو. والله ما تنخرج انا. شوف، ملي تيكون البرد تنجلس حدا المهم تيجالس لازم كرام. عاوتاني ملي تيكون الصهد تنتغلب، تندخل في البرميل. الناس تعوم في البحر وفي هذا، انا البحر ما باش ندير الاثم، تندخل البرميل، تعملوا البرميل في الدار. عندي ال journal وتنقرا ال journal مع راساتي والدنيا من تحت العنب، عايش الحياه. لا، الحياه. لا les hanches، لا la taille، لا poitrine، الفخذ، صافي. مزيان. علاش قلتي البحر مشكل؟ حيت حرام، غادي تشوف البنات معاويين، حشومه. حرام. اه. والتكفات حلال؟ لا، ماشي عليا انا. علاش؟ قول الكفتة بعدا، قول الكفته. الكفته. الكفته، الكفتة دريس تياكل الكفتة بزاف، دريس ديك النهار تياكل بزاف تا داخ. شكون دريس؟ سي دريس اللي تنطلع معاه ديما. اه، المتوحد. اه، الله يشافي. هي قول لي دابا انت في البرد مشكلة وفي الصيف مشكله. فين دابا انت الا درتك فوق البرد تغلب ولا درتك في الشمس تغلب، فين غنديرك؟ كما ديك النكتة قالوا فوق لا. البوكس اصدقائي. البؤس، البؤس. انا واش عرفت شحال كانت فيا من كيلو؟ الا عاودتك ما تطيحش. عامر. كنت فيا 42 كيلو في 2012. إيه. مال البرميل؟ البرميل هكذا هكذا، البرميل عامر بالماء ياك، وانا تنتعلى في الكرسي، تندخل بال journal، ديك الساعة التليفون ما كنتش نتسوق في 2012، ال journal عندي. اصلا ما كانش عندك تليفون. وعايش الحياه، ولكن ملي تنبقبق تجي الوالدة تقول لي ما عندهاش تموت، تحسب الحال هو يا البرميل. مسكينه كتخاف عليك، تقولي شي بقبق ليا ويموت ليا تما. هذا هو اللي كاين. والحمام كتقدر عليه ولا كيغلبك؟ مشيت اصاحبي لعين الله، كنت غادي نموت. ما راه داك الشيء راه ما يليق لك السخونيه. عرفتي؟ البروديه. العين الله قبل غادي نجيبو هذا، واش بغيتي؟ انت اطفال القمر وانت اطفال مع غتكون اطفال الغروب انت ولا شي طفل بحال. قالوا لي اختي هذا بغيتي تصيفطنا العكاشه، حيت انا تنفوس ضيق ما نقدرش دابا انا في البرد. وشوف وبوشابوش، الا شداتك مثلا شي بنت شي نص ساعة كتشلقم فيك، واش يقدر يمشي لك النفوس التنفس؟ فين؟ كيفاش فين؟ الا كتبوس. زعما في المنام، في المنام. اش في المنام؟ في الحقيقه. ما عمرو وقع ما باس فايت باين شي بنت من فمها. ويلي، واش عايش انت؟ قال لك حرام. صافي. حرام، اه. ما فيها باس، داكشي حرام بصح نيت انت اصلا معذب في الدنيا وتزيد تعذبت في الاخيره. عندك الصحة العربي، حافظ على الاخرة ديالك باش سيدي ربي يغفر لك ويديك بعدا التبرعه في الجنه. معليش، راه قال لك فاش غنمشيو تما عنده راه ما تبقاش هكا مكوفر، غيردك جديد، غتولي مقاد طويل. يعاود ليا واحد السيد كان تما. واحد السيد قال لي الجنة زوينه، قلت له خلينا شي بلاصه، قال لي ما انت صاحبي عاوز هذا. مسكين العربي. اصدقائي فرحوا لي العربي، حشومه عليكم، راه مريض، عنده غير ريه وحده وعنده وانا عندي قلبه وحده، داكشي باش تفاهمنا. انا عندي قلبه وحده وعنده ريه وحده، داكشي باش سبحان الله تفاهمنا انا وياه ولات بينا. والله السيمونينيت انت ما تليفون. اللي تيتهلاو فيا، وان شاء الله غادي نكبر بهم كاملين. شكرا خويا. دابا عندك مريض، خذ وقتك. شوف، هما ما زربانينش، خذ وقتك حتى تبرا مزيان وحيد منك الرواح باش ما دير لهمش dédicace من غنغه. راه سمعت واحد dédicace ما فيها، انت اصلا صوتك مخرخر ومريض، تتبرا دير dédicace نقيه، كتبان بحال شي سيدي مزروع. دابا انا عندي ريات، ماشي ما عنديش. هي وحده ما خداماش، راني فهمت، وحده طايح على السلسول. لا، خدامين بجوج. اييه. ولكن لا، الضلعه ديال الظهر نازله عليها، ما تستطيعش واحد النفس. وعلاش ما تطلعش ديك الضلعه تما؟ علاش ما دير لها شي ما عندكش كي دير لها VIP دبي يا VIP؟ لا، مشيت للطبيب، مشيت للطبيب، قالت هذاك الشيء خلق الله، ما عندهم كيديروا، ولكن مزيان، ما ناقصاني حتى حاجه، راه كامل مكمول، غير تقول لي بنادم. الاكسجين واش؟ شوف. الاكسجين واش عندك في الدار؟ عندك شي قرعه في الدار؟ الا كنتي هكا شي حاجة مستعجلة خاصك لا. خاصك، شوف، انا نشوف لك الا واحد السيد كنعرفو، غندبر لك في واحد القرعة تاع الاكسجين وتخليها ديما في الدار، ما تعرف باش الا طرات لك شي مشكلة وما جيتي فوقاش توصل للسبيطار بعدا كتعتق غير روحك. واخا، مشيت ندير. كاين واحد السيدة كنعرفو، وكاينه واحد القضية كتهزها بحال الباليزه، ولكن انت ما وصلتيش، راه كيهزوها بحال الباليزه ولكن كيكون واحد ال tuyau دايز من هنايا، ولكن هذيك بوحدها. دابا انا مشيت عند مولات الترويض، تحياتي ليها. مشيت، شكرا خويا نسيم الصباح وهي اليوم واه. شكرا نسيم، انت لا خفت علينا نسيم. تحياتي لك خويا نسيم، وهي اليوم واه هاد الشاب بالعرض. فعندنا داك المشقوفه العربي. شابك، يلا. انا مشيت عند الطبيبة ديال الترويض، الطبيبة ديال الترويض، حيت اني صيفطوني فاس، مشيت عند نيشان مكناس ناس. قالت لي دير traction، قلت traction ما تنقدرش عليه ال traction. قالت لي غادي نعطيك واحد الكرات، هاد الكرات لعب بيهم باش تسوفلا. وقالت لي الا جاتك مثال التنخيمه، حاشاكم، الا جاتك صعيبه، عيبنا واحد، اي واحد تيتنخم حيت الصدر تيعمر. قالت لي دابا انا صدرت هكا غادي يخرج كلشي. ملي رحت للطبيب ديال فاس قال لي شنو درتي؟ جاتني ديك الحاجة، ديك التنخيمه مكلوها خرجت. قال لي ما فيك والو، سير بحالك. بغيت الطبيبة ديال السبب. مزيان. اي واحد اخوتي سمعوا تزير ولا شي حاجة، مثال اكسجين ولا مش حاجه، هي دابا على صدرك تنواعدك غادي يخرج كلشي الا قدرت والله. والسفلى جا عندي مجهد. سبحان الله. ولكن مشاغب. ديك الطبيبة قلت غادي نجلسك في البيرو، بدات نقلبها في الدفاتر تنكتب ال signature ديالي، خمقتها. قالت لي متعاود تجي عندي، تخمقتيني. ما كتجي عندها فابور، كتخلصها سوقها. لا، ما خلصهاش فابور من الليل لليل. مزيان مزيان. وها انت يعني كاينين الناس كيقول لك لا راه كنت يعني انت عشتي نيت في المغرب، ما مشيتي لا لاوروبا لا والو، بمرض عضال بحال هذا، مرض كبير، ومع ذلك ها انت تبارك الله قاموا بالواجب. اقسم بالله الا 7 سنين الوالدة بيا في الطبيب، اقسم بالله من 94 حتى 2002 عاد خرجت. يعني وكنتي كتلقى السبيطه، كتلقى نوبتك، ماشي كتبقى ملاوح ولا شي حاجه، يعني كانوا كيعتنيو بك. معزز محترم. واش شتي؟ وما كانت عندك شي وساطة ولا كيفاش هادشي غير هكاك؟ ربي عطيني القبول من الصغر. قبول؟ يا راه شتو هو اللي جابني عندك، داك الزل اللي جابني ليك. وشوف، اسمعني، اسمعني، الاطباء، تحياتي الاطباء المغرب، باقيين تبارك الله راه واصلين. هذا وتتطقوهم. شنو هما؟ حتى انا كنت مشلل، ما كنتش نزيد، الحمد لله عاد وليت تنزيد. كتزيد شوية وكتعيا، راه شتي كتعيا بالدربه. دابا وليت تنلعب الكره، وليت تنسبق، وليت كلشي. تبارك الله. وغترجع شباب، انت ما حدك كتكبر وما حد الصحة كترجع ليك، راه بحال والو دير 40 عام يطلع لك كتفك بحال والو، ما تعرف. قول ان شاء الله. ان شاء الله. والقضية ديال الطبيبة اللي عاودت ديك النهار. اقسم بالله الا صحيحه. لا لا، ما كتكذبش. واش انت وجه الكذوب يا السي العربي؟ العربي هاد لحقاش جيتي معطلة العربي وبدا كيجيني النعاس. هادي من موراها جولة، وشوف شي واحد يدير لينا شي جولة رسمية نهار عيد الحب 14 في الشهر، 14 في الشهر غتكون عندنا جولة رسمية انا والحبان ديالي في هذا ال compte هذا، لحقاش غيكون رجع ليا، غنديروا جولة رسمية زوينة بمناسبة عيد الحب باش يجيو يحبونا ويحبوك. باش تفرج دابا راه درتي الشراجم، خاص سدادر. 2014. لا، 14 فبراير عيد الحب. فوقاش هادشي زعما نديرو الجولة؟ ما بقاتش عقل. 14 في الشهر، 14 في شهر 2 هو عيد الحب، راه معروف. واخا. شي واحد من الاصدقاء ديالك يصاوب لنا نفس الجولة اللي صاوبنا ديك المرة، يدير مولينيكس الجزائري مع الشاب العربي المغربي. ولكن بلاتي، خصنا نعلموهم ياك. دابا انت تبارك الله عندك اللي بغيت نعرف، عندك من الجالية المغربية من طنجه لدويره حتى من الماتشات يتفرج فيك، هي تيبغيوك، الله يكثر خيرهم. ولكن انا واخا تندير مثلا تنلوح في story في انستغرام ولا في تيك توك ما تدخلوش عندي. راه لا، الحساره انا وياك راه بحال بحال، فاش كنلوحها راه كيبان انت وجهك. صافي. انت لوح وانا اللوح. راه ديك المرة فاش لوحتها راه الناس راه جابت اكثر من 100,000 مشاهده هذاك statut ديال الجوله. واش الانستغرام عندك ولا ما عندكش؟ عندي. هاد واحد كتبت لك وهي اليوم، انا ما عرف واش ديالك ولا ماشي راه ديالك. موثق ديالي، فيه العلامة الزرقاء. يي صافي، واخ. هادي وموراها اخر جولة وغادي نمشيو نعسو بارا. عرفتي راه تعطل اليوم، راه قال لك ما كانش غيحل، كان البرد حتى لاخر لحظه. الا ما حد دابا ما حد الجو بارد بقى تحل في هذا البيت، راه حتى ال réseau زوين هنا، راه عجبني اليوم. واخا، دابا راني خدام ب Orange. وراه ال réseau ما تحركتي من قبيلة هو هذاك مزيان. مخير. مخير ال réseau، ما عندي ما نقول فيه. شكرا، قول شكرا لهذيك الداعي، شكون؟ ايمان. اختي ايمان، اختي ناديه، نسيم الصباح، محمد أو مول اعوذ بالله من الشيطان الحسنى، تحياتي لك وهي اليوم واه تحياتي les fans. اخر جولة اصدقائي، اخر جولة مع الشاب العربي، الا بغيتي تفرحوه ولا تفرحوني تفضلوا. وما شتي واش تي راك العربي، رانا كناكل العصا ود الشاونيه، راه قتلني، خرج عليا الاشاعات. راه الوالدة عيطات لي كتبكي، قالت لي اش داك الشيء كيقول عليك وانت ما كتدافعش؟ قال لهم اسيدي انا داير اللجوء هنايا، انا لوبيا وسمحت في المغرب ولقاتني امي مع شي واحد سميتو عرفتي ما شوه لي السمعة ديالي يا صاحبي. البارح ما نعست ما عاود الشاونيه قينوا عليك، راه راجل هذا قال لوبيا، لوبيا هو انت وهي اليوم انا الشاب العربي. زيد شويه، زيد، ويلي راه قليل هادشي. ما بغيت تخشى. شوف ما عنده، شوف غير ما تقولش سميتو كنيتو الحقيقيه، ما عنده ما يصور باش يعرفوه هو. قول غا ولد الشاونيه، حنا ما عرفناش شكون هاد ولد الشاونيه. الشاونيه ماشي الشينويه، الشاونيه هو حمر. عطية. آه! آه. غنبقى نجيبوه في شي بيت نسد عليه ويبقى يقول لي غير العربي ها تيموت. لا ولد الشاونيه، لا انت لا ديك الحكومة اللي تديك publicité. انا الحمد لله معروفين وما تنفتخروش بالشهره حنا كاع. انا مونيكس رجوله غير تيمثل. قول. اما شوف. انت يا نيشان. ما عادش تقول، قول لي الو حبي، راني في الدار ما كنخرجش، الو حبي، انا ندوز لك امي ودوز لي امك. فين هادشي؟ فين هادشي؟ شي نهارات دوز لي الوالدة نهضر معاها. واخ. نسلم عليها ونتعرف عليها. مرحبا، قينوا عليك. الله قينوا يحفظك. عليك. شكرا شكرا. وانت الحكومة الشخصية عندك ضعيفة لان تبلوكيني انا من الانستغرام ديالك. مسمومه. مسمومه، ما بغاتكش تشهر، مسميمه. انا دابا هذيك انا ما تنعرفهاش، غير هي باغا تلصق فيا. انا عندي صاحبتي احسن منك. ويلي ويلي ويلي، ضربه قاضيه للحكومة اليوم، ترى تغيير. انت عندها العينين كبار والشفر ضل، اما انت غادا تلصقم، وعندها ال poitrine واعر، وعندها les hanches و la taille ومعموني اديتها، ما انت ما عرف. قني عليك الحكومه، بعد مني. في ثلاثة اصدقائي هكا كبع الروب، اعطيها حتى هي. ديك المرة نهار ضحكتي بغات تشري لك الصداع مع ولد وراه عايرك ولد الحرام، قال لك داك المقافر داك الرابعه، وما خلاش فيك في واحد الفيديو، دابا نصيفطو لك اصدقائي في ثلاثة. هذاك شوف، هذاك نوقف معاه ندوخو، نبقى تندور معاه، انا نبقى نديرو نبقى غادي، هذاك نبقى. ما خفناش. والله تخاف منك العربي، واخا تشوفو هكاك راه انت تخلعو، غتبان ليه بحال شي فار، والله حتى يهرب وانت تابعو. لا دابا نعطيك واحد مثلا، الا نعس ولد الشاونيه على كرشو وقال لك طلع طلع. شريف انا اللي تطلع، غادي تطلع، وين غادي تطلع، وين غادي تطلع، وين غادي تطلع، فين؟ لا باش قلتها لي دابا كتخايلو، تخايلو قال لك فين غادي تطلع، عندك الصح ما كاين فين تطلع. حالته توما. حالته. عرفتي كياكل واحد اللحسه حمراء كيزيدوا فيها بيتادين وكيقولوا للناس عسل الحر. خصك تنصح عباد الله العربي، راه كيخرجوا على الشابات كيربيو لهم الماء في الركابي وكيبيعوا لهم ديك اللحسه فيها القطرة تاع سميتها. واش ما فخماكش؟ القطرة تاع الهبل. واش ما فخماكش؟ قول لي. هادو كاملين اللي ما غاديينش الصحة اللي عاطيهم الله واللي عاطيهم كل شيء اللي عاطيهم ربي، كل من تياكلوا هاد اللحسه ولا هاد البرودويات وهذا كلهم نهار الاخر غادي تنمى، غادي يجي في الركابي او لا غادي تجي اما سكته قلبية او لا غادي تشللوا يقطعوا لهم رجليهم. منهم بزاف د البنات قطعوا رجليهم. قولها لهم، قولها لهم يسحب لهم الخلط زين كيبقاو ينفخوا في حمد الله. التراتر تما. حمد الله، حمد الله اختي، وانت ال chantier تدوز بحدايا تبغى تطيحني من ال chantier. والله الا كنا ما بقينا عرفنا واش زك ولا طوموبيل. شتي قداش البوت عودات صاحبي، عودات ما عمري غيرت لك الشيء. ما يعجبك اشتالوهم، اسمع واحد الاغنية اللي تخرج، ما يعجبك اشتالوهم، ما يعجبك زينهم، انت تجلس معاهم la santé mentale، ما تيعرفوا حتى شي لعبه، كلامهم صعيب، voilà تنعطيهم قيمة، وفي الاخر نوليو حنايا اللي باين. يجيو الكباسيده غير مول المرسيدس غير كاويه، والسي العربي اللي تيهضر مع santé mentale محترم دافع عليه كبير. العربي جاب لكم point faible، هما راه كيقتلوهم الطوموبيلات والفلوس. الطوموبيلات، انا غادي ندير شي طوموبيل ديال جوج هوايد وغادي نبدا اللي تلاقيت نهزها نركبها. شوف كان الناس اصدقائي ما يدينيش الوينات اصدقائي هنا العربي. واه يا نسيم الصباح، واه 54 وينه. نسيم الصباح، واه يا هيا. الحمد لله. العربي هبط الوينات، وين عندي امك العربي؟ وين عندي امك؟ وين عندي امك؟ الله يسامح، احلى نعمان ونعمان. داهم لي الكفر، سير الله يلقى لي في هاد النهار يا مسخوط لاله عزيزه. 56 وينه ديتيهم ليا فابور، 60 وينه ديتيهم بجوج فرانك. الله يسامح، حتى انت شوف، حتى انت ولد الخير، الله يسامح. الله حتى يعطيك قلبك. الله على ايامك، سير الله يلقاها لك يا مسخوط الوالدين، سير الله يعطيك التابعة الكحله. ما عندي.